شلونها مفاجأة شيخ؟ شنو هالسيارة هاي؟ السيارة تخبل، انت ما شايف الويلات باع اللون عمي، اللون من يوقفنا بعد؟ من يوقفنا؟ قل لي من يوقفنا؟ والله سيارة كاديلاك. اي وحطيت لك الرقم مستشار وزير الداخلية، يعني بالسيطرة قبل يدقون تحية. تحية. هاي تبعد النظر، ما يشكون بينا بعد. طبعا عمي مو متنا، اريد نطلع نفتر براحتنا. والله لا خليك عندك. قل لي. عندي مفاجأة لك همنا بالبيت. بالبيت؟ ايش عندك مفاجأة؟ تعال وروح وديني اشوفك. مين بيتك؟ انت من هنا ننزل نطلع قبل. هاي. شنو ايش عندك مفاجأة؟ تقول لي. هسه تشوف، هسه تشوف. تقول لي تحمسني، قول لي. هي مفاجأة، شلون اقول لك؟ اذا قلت لك هاي بعد ما تصير مفاجأة يا عيني. والله صح. شكو ماكو شيخ، بارك امورك. والله الحمد لله، شكو ماكو. سمعت شوية مريض عندك مغص ما ادري شنو. اي والله تدري بعد. من الاكل قد تاكل بالعافية عليك. من الخوف واحد يخاف يا يجوع ياكل. اي والله يخاف يجوع ياكل. منين نطلع؟ هاي اطلع من هاي الشارع قدامك، مو منا معود. قبل. لا. اللي تقول لي يمنى يسرى. هسه يسرى. هاي يسرى، هاي اليمنى تاكل بيها، كم مرة علمتك؟ هاي يسرى، هاي شنو هاي؟ يمنى. بعد منين نروح؟ عاد روح قبل. يا الله. اي. اخ يا شيخ عمرك 58 سنة. انت ما تدلل المقار؟ لكن مو دائما ها خليت لي اشارة عشت ايدك. وانت مقرك ما ادري، مرة يطلع لي مرة ما يطلع لي. هو يتيه. إيه يعني تلوف منه تجي منه انا تروح منه. اقول لك انا افكر شنو رايك ارجع اخذ بيتي القديم؟ ارجع انا ترى المفاتيح امي، ارجع افتح البيت. ارجع حتى من فتنا من يمه قبل شوية ماكو لا دورية واقفة ولا هاي، ماكو شيء. هو راح ارجع البيت القديم ان شاء الله. ارجع والله ارجع شيخ. قبل مو قبل؟ اي من هناك صح. بس هسه شنو ادز اثنين من الوليدات هناك ينظفون البيت من التراب، من شنو ينظفون الحديقة. انت الظاهر تعلسنا شيخ والله. ايه شلون تروح للمقر؟ احنا مو مطلوبين اعدام. هنا شوية غير امنه ما حد يجي. مو انا الولد. والله موتتني بالمفاجاه، احكيها عاد احكيها. ما احكيها غير مفاجاة يا ابو شرف. تقول لي شنو موتتني؟ والله موتتني. بس شوف. يا الله شنو شنو سيارات حلوة لوكيلوي. حي الله الشاص، حي الله لك. كم وحده جايب؟ وحده 2 3 4 5 6. تفضل حبيبي هذا من اخو كعبول؟ اخو كعبول قلت لك انا من جبت العاديات احنا شدينا القلب. حلو حياك الله شيخ. شنو هاي منهم؟ علينا. رمي. طب جوا، طبوا جوا، انزل طبوا جوا. لك كم وحده؟ 1 2 3 4. لك انزل طب جوا، طب جوا حجي، طب جوا، انزل. دولة بدت الحرب علينا شيخ. وين يابا ربشتنا؟ ذولا دلونا ذولا. شنو كم وحده بس احسب جاهن كم وحده حتى جهز الخطة. 1 2 1 2 3. حلو. هذا بالكلاشنكوف يريد يوقع. طب لا يأذوكم، طبوا لا يأذوكم، طبوا لا يأذوكم، طبوا. انزل. وين على الشيخ؟ وين اضمها لك؟ هاي عزيزه عليه. شغل بس هاي. وخر. حياك كفو. طب خلينا نسوي خطه. تعالوا خلينا نسوي خطه عمي. امين يا الحجية. قاوم. شيخ. شنو هي الخطة؟ الخطة انا ابي خطه حصرنا بعد. هذا الجام مالتك ضد الرصاص؟ هو ضد الرصاص بس مو ضد الصواريخ. حلو. اوقف. تعال طبوا. انتم من ترمون عليهم ترى تحفزوهم يرمون علينا اكثر. طبوا جوا. طب حج طب. خل اتاكد. واحد اكو نزال علينا من برا؟ ماكو. حلو باعوا شباب، تعال طبوا، تعال. تدري شو تسوون؟ تعال خلينا نشرح خطه. تعال شيخ. خلينا نوضع الخطة. باوع. شلون نسوي له خطه؟ انت من ورا يقدرون يفوتونا لو ما يقدرون؟ غير طيارة فوق. لا هم من ورا يقدرون يفوتونا لو ما يقدرون. راجلا لا ما يقدرون. يعني راجلا ما يقدرون؟ الا يفترون هيك ورا البيت، يفترون هيك ويجون. يعني دخلتهم الوحيدة بس من قدام. اي حلو. اقول لك هذا في كابور. وانت ما تعرف مقرنا، ورانا البيت، ورانا المي قصدي. ورانا البيت المي. okay تمام فهمتك. يعني هسه احنا شنو؟ خلينا نحمي العدد شو اسمه؟ المقدمة. طفي هاي النافوره حتى نشوف هذا ايش يسوي، شلون يربش. ويلي يابا. ايوه منا ما يعبر الجام، ما يعبر. باوع شيخ. اي طفينا النافوره حتى نشوف الباب، خاف يدخلونا من الباب. عندنا فوق يقدرون. وين طفي؟ غير من برا. من برا تطفى النافوره؟ من برا اي. ولا يروحون يسوون علينا نزال. زين تمام. اقدر. ابو درعم منو؟ وين ابو وينك؟ تعال محمد. باوع حبي شيكنا لك. وخر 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 لك يضرب وايد لك والله بطل. لاحق والله بطل، والله بطل شيخ. تعال تعال تعال. باوع اذا سووا علينا انزال شلون؟ انا مختار مثلك. سهلة سهلة سهلة. ابو درعم وين ابو درعم؟ اقول لك ابو شوارب. تبي تقارب شيء، تبي تقارب. ابو درعم وين ابو درعم؟ قارب لي ورا، قارب لي ورا. وانا هيك فطيره، انا اصعد بالماء هذا القارب ويقتلونه، مو يغرقونه. لا طيارات فوق. لا يا راح نلهيهم واحنا نلهيهم من هنا. اي ابطال انتم ابطال. نقول تريدون تخلصون منا، تريدون تقسمون الفيلا هاي بالنص مو؟ حبيبي بس الحجي يا كافي. راح اروح هناك ورا شوية وتعال، تعال اروح هناك ورا البيت. ايه اشوف شكو ماكو، هاي شوية تعال. تروح ورا البيت شوف شكو ماكو. روح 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 روح. شباب فجروا سياراتنا. فجروا سياراتنا؟ منو فجر سياراتنا؟ انت اخو كابول؟ بس قول انت اخو كابول؟ ما يقول لي اخو كابول. وخر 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 وخر، عايز عرفنا. وخر وخر وخر. هاي شلون بالله هاي؟ هاي شلون سالفة هاي؟ هيك ما راح نقدر والله، ما راح نقدر. باوع باوع شباب. انتوا تلوحوها لو طبوا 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 عمي، طبوا طبوا طبوا. هاي سالفة عاوية، هاي سالفة عاوية. دافعوا، لا تخلون احد ينزل من الطيارات، خاف يصير انزال جوي ارضي. طيب وين الشيخ؟ وينه؟ هذا ابو الشيخ. شيخ، حبيبي ابو شوارب. تعال شوف، تعال شوف هاي منا، تعال. شنو هي منا؟ شنو؟ تعال تعال بس. شنو هي؟ مو لا ينتفونه منا. وينه؟ بقى فوق انا ترى شيخ. شنو؟ هاي السيارة هناك، شوفها. كاديلاك؟ نطفر بيها قصدك؟ اي. وينها وينها؟ ندلونا تعال. طب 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 طب، خلينا نوضع خطة. تعال تعال خلينا نوضع خطة نطفر بيها. تعال ويل علي اليوم ايش راح يصير بيها؟ والله بطل، والله بطل شيخ. ابو شارب. حبيبي. هاي هدية هاك. شنو هدية لك؟ وقت هدايا هسه وقت ثاني. شنو هدية؟ طيب شو راح اكت له هذا وقت هدايا؟ مجوهرات مسروقة طاني فوق. تعال تعال شيخ، تعال تعال تعال. اكو صوت برا؟ شيخ الجماعة كانهم انسحبوا ما قدرونا. امشي نطفر بسيارتك نشوف لنا مكان ثاني. امشي امشي امشي. انت تعال تعال تعال، ظل حافظ على المقر، حافظ على المقر انت لا تروح. اي وانا سيارتك اخذوها الولد. امشي بالكاديلاك، امشي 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 بالكاديلاك امشي. يا الله ناخذ واحدة من ذني. لا يابا يا gunner، مال gunner هي، احنا نريد نتخافى. دافع بيها على نفسنا ايش بيه؟ تعال تعال عمي تعال، هاي مالتي مزيعه فيها. شوف جايبيها هناك ذاب بيها. اصعد. عدة تصليح عندي. يلا. السيارات. تصليح السيارات، هذا منو جوي انا ابنك؟ وانا. ما صعد ويانا؟ اي. انزل ولادي، انزل قاوم، انزل. انزل قاوم، انزل. لا اريد الموت. انزل قاوم. ابو درعم شباب. وياكم للموت. شباب. شباب. خليكم محافظين على المقر، احنا يومين ونجي، okay؟ هي انزل، هذا واحد اللي ورا ما يقبل ينزل، نزلوه نزلوه نزلوه، موتوه كتلوا نزلوه، يخاف جبان. عافية. بطل انت بطل، لك طيارة هنا واقعين والله، شنو خط مال النار هذا؟ هسه عوفك من الطيارة والله مو حاله، مو حاله هاي. مو حاله طبعا، والله العظيم ماكو هيك شنو. زين. تعبت انا. ويلي يا هذول منو قول لهم خلي يرموا عليهم، قول لهم خلي يرموا عليهم ربعنا. وخر وخر وخر، من هم هذول؟ هم مكافحة، مكافحة ما ادري منو. هم هذول ما ادري. لا اصبر اصبر علي، اصبر اصبر. هي طبعا هي مطاردة عنيفة راح تصير علينا شنو. مو عيشة يا ابو شوارب والله مو عيشة. اي شو تسوي شو تسوي؟ طلعنا هيك كافي. اصبر لي اصبر لي حبيبي، اصبر لي. اصبر لي، هي جت، هم جت. هاي الكاديلاك طلقة واحدة ما تطبلها لا تخاف. مقرعة؟ والله اليوم لا اضحك عليهم. عبالهم يقدرون. والله لا اضحك عليهم، انا كيف على المطاردات شيخ. يو. بشوف شلون راح انصب عليهم، اذا ما تعبهم بحياتهم. لا تخاف لا تخاف لا تخاف، عندك تصليح عندك. عندي تصلح روحه بروحه. صلح راح نموت راح نموت، اجوب شارب. عليك يمي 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 يمي، لا تخاف شيخ لا تخاف. وهاي تايراتها تطق بس. شلون ما اخاف؟ طلق غير طلق. لك لا تخاف لا تخاف، اصبر اصبر اصبر. متنا ما تموت انت، ما تموت. مات منو؟ نسيت اشغل الخيار مال شو اسمه، مال تغذية التايرات ذاتيا. بعد التايرات ما يطقن شيخ. ما طقن؟ ما يطقن. احنا شو مسويين بحياتنا؟ بس قول لي شيخ شو مسويين بحياتنا؟ احنا شو مسويين بحياتنا؟ يعني تدري من شنو خايف؟ من شنو؟ بس لا يحررون الرهاين اللي عندنا. حرروا الرهاين يمنا؟ خابر على الولد، خابر على الولد، نرجع لهم، نرجع لهم، خايف يحررون شو اسمه، نرجع لهم. قلت لهم. نطلع يلا. قول لهم لا حد يعوف البيت، قول لهم دير بالكم تعوفون البيت. والله هم الحكومة يرضوني انا، يرضون انا وانت، ما يرضون الولد. ما يرضون الولد. اوقف والله يرضون انا وياك. مو لك هم الرهائن يمهم، خاف هم ذولا، ما تشوف انت القوة الجبارة اللي جتي، خاف هم على مود هاي السالفة. تعال حبيبي منا احنا طالعين، تعالوا منا طالعين. اي يعني تصيحهم صرت تحكي روح شيخ. مو هاي السيارة هي ما عليه شيء، ايش بيك؟ يابا مو راح اموت. اخ مو انا احب المطاردات، احب المطاردات والاطارات اقول له الموت، يقول لي مطاردات. منو يموت؟ اقول له ما تموت ما تموت، انت غير صاعد وياي، لك انت صاعد ويا اقوى سايق بالعراق والشرق الاوسط. ما تصدق انت، ما تصدق. قاعد راحة جاكي شان. والله مالك. شوف مليم، شوف ما اقول له ما تموت ما تموت. لك عمي تعبانين ذولا مو سوا. هوب هوب هلاو هلاو. اكو شيء، اكو شيء شرفك، قول لي قول لي انت اكو شيء. انا شفت حياتي. ما تموت والله ما تموت، لا تخاف ما تموت ما تموت. شلون ما نموت؟ شلون ما تموت؟ ويلي علي. تعالك هذا اقتلهم اقتلهم. مسدسي وين؟ ارمي عليهم انا، ارمي عليهم، ارمي عليهم انا ما جاي اقدر الوف الماس، ما جاي افتهم شيء. ارمي انت عليهم. يا الله. ويلي يابا. ويلي شنو هاي؟ شنو هاي؟ هذا كمين. ده كمين. كم واحد؟ كمين. اي كمين حجي كمين. ويلي شيخ ارمي درمي، شايل برنو درمي شنو؟ طم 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 ارمي ارمي. مسدس، انا مسدس. شو اسمه؟ مسدس. شتز؟ مسدس مسدس. هذا هاي اطير. ويلي يا ويلي. متنا ابو شوارب، ابو شوارب. راح اكتلهم. وخر وخر والله لا لعب نفسهم، لا خليهم يتندمون بعد طاردونا. والله لا خليهم يتندمون. شوف لي السياق قتل ناس من سيطرة. احنا نشوف شافونا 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 شافونا. وخر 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 وخر. ارمي شيخ ارمي شيخ ارمي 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 ارمي. والله راح يقتلون ابو شوارب. مني قلت لك واحد شامل لك عندي، بس واحد شامل لك. قلت هالسنين ما اموت، اموت بملاحقة. ما يخالف ما يخالف. ما تموت بملاحقة والله، ولا تموت بملاحقة. ان شاء الله ما عليك كل شيء ما عليك. باع باع والله ما تدخل رصاص، السيارات مقوية ابو شوارب على وجهك. من هي السيارات مقوية؟ سيارتنا احنا اقوى. با تدري شو راح اتخلص منهم؟ با با راح اسوي فعالية فيكة، راح اسوي فيكة. بالماي؟ لا تدري شنو فيكة؟ خلي يجيبهم هنا يرمون علينا احنا بالمحطة. ونموت. المحطة تنفجر ابو شوارب دير بالك. اوه ننفجر؟ تنفجر بينا، تنفجر بينا والله وعلي. لا لازم اسوي لي لغز، اتعبه اتعبه لازم اتعبه. خليه يجي. با شيخ من يطب المحطة ارمي عليه. ارمي ارمي على المحطة، ارمي على المحطة، ارمي على المحطة. عاشت ايدك. شلونه؟ حلوة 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 حلوة. شوف التفكير، الفكر فكر ذكي والله. هذا خلصنا من واحد. حلو ذولا بعد ما يجوا هنا. حلوة الحركة حلوة. لا عمي فنان شيخ، اقول لك امشي شوف لنا عصابة جديدة ننسق وياها، شو تقول؟ عصابة جديدة؟ شوف لنا اكو سرقات، منو دا يسرق هسه؟ شو هذا الولد؟ لا اقول لك شو تسوي؟ ايه ما بقى عندي رصاص، انا بمشي اشتري رصاص. رصاص مين اشترى رصاص؟ اي رصاص هاي. مين؟ مين؟ على اسف خل اشوف، خل افتح الخريطة. ايه شوف الخريطة. شوف يا نشتري رصاص ونروح نسرق، نروح نسرق، لازم اشوف لي عصابة نسرق وياها، okay؟ او شي ندخل نساعدهم وهاي. روح حطيت لك هاي نقطة على الخريطة. ايه بال GPS هذا محل. ايه okay. وين هذا المحل؟ ما اقدر ما اقدر ما اقدر ما اقدر امشي عليك يا اخي. هذا واحد هذا واحد هذا واحد. وين؟ هذا واحد هذا هذا الاحمر. اي هذا احمر. الشرطة الاتحادية خارج خدمة عندهم اجتماع. وين هذا؟ انزل انزل انزل. يا لك هذا مو شو اسمه. ما تشتري. وينه؟ ارفع ايدك. وينه؟ فارغ. ها من هذا فارغ ما بحد. هو حاط شو اسمه، هذا بيع رصاص، هذا بقاله هاي. هاك يبيع موبايل وبيتزا وما ادري شنو. امشي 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 امشي. هسه مال بيتزا امشي يا اخ. امشي، لازم نشوف لنا باوع. يلا. محطة القطار دائما يسرقوها، وينها؟ محطة القطار؟ ايه. باوع. ايه وين؟ كمل هسه هيك. هسه اطلع يسرى. ايه. يسرى، okay يسرى. ايه. بعد. ايه. قبل. وين؟ وين ماكو هناك اكو سرقة؟ والله اكو سرقة كنا. ذول عصابة بايقين المحطة. حلو، عصابة ذولا؟ نطلع قبل؟ اي قبل. اي هاي نطب وياهم، شو تقول؟ نطب وياهم، ليش ما نطب وياهم؟ ننزل حج. اي ننزل. يا الله يا الله يا الله. حيا الله. السلام عليكم. وعليكم، حياكم الله. هلا جينا نساندكم اخوتكم احنا. جايبين من الدولة. كفو والله، كفو ابطال، والله ابطال. السلام عليكم. هلا بالشيخ، هلا بالشيخ. يا الله يا الله، جايين نساندكم بالدعاء وبالعده والعدد. شلونكم عيني؟ تسقط الدولة. حياك حياك حياك. ما موجودين والله، تسقط الدولة اليوم. لو حبيبه، لو حبيبه، لو خافوني خافوني بس سجلوا. وياكم اترو شخصيا، اذا نفوز اوزع للكل شدات، الكل اليوم اترو توزع شدات. يلا صايرين. نشحلك نشحلك شيخ. عيني الشيخ يشحن لكم شباب، ما عليكم. الشيخ هو عنده واجد. شنو الشيخ وقف؟ هذا الشيخ فلوس بالتوقيت العملية. شنو ابو شهاب تجي تجمع توزع بكيفك؟ وين الدولة؟ اريد الدولة تجي. وينهم؟ هاي مرت الشيخ وعوني. وانا لا هاي شو اسمه، هاي الحماية الشخصية. هذه ام اللون، ام اللون، ام اللون. ابو حسن يدق عليه. من هذا ابو حسن شيخ تعرفه؟ ابو حسن شوف يجوز واحد من الو. مالك لا يراقبوني يراقبوني. اسمعك حبيبي، صوت يقطع يمك. وين الدولة؟ وين الدولة يا شيخ؟ صاير الدولة ما قلت له الدولة يعرفون؟ 200 عيني الدولة. ماخذينهم سيارتين، ماخذينهم سيارتين. اذا احنا جارنا ثلاث ارباع الدولة ورانا من يجيك؟ صدق؟ اي والله اي والله، مو انتم احنا كنا هسه داخلين بقتال شباب. انتم خلصتوهم من العساكر كلهم استشهدوا. اي والله اي والله. يلا لعد نجيكم في ما بعد. امشي شيخنا ماكو شيء. امشي امشي ندور عليهم. امشي امشي. يا الله. ما يقدر يجاوبه. شيخ. ها؟ انا احبك. تحبني اصعد؟ اصعد حبيبي اصعد. شكو اشوف تدفع عليهم. علقت. نقتلهم شيخ ونطفر. لا خطيه، عصابات هم ربعنا، عصابات ربعنا. لا مو على العصابات، هاي السيارة عسكرية طبعا. شيخ وين نروح شيخ؟ قول لي وين نروح؟ انزل خلاص راح السيارة، صار بيها. عندي تصليح، عندي شايل. يا الله. شيخ حبيبي. امشي ننام احسن، السالفة تعبانة على وجهك. وين نروح؟ وين نروح؟ عندك بيت ضامة احتياط شيء؟ روح بيتي القديم، بيتك انا عمره وهاي. روح. لا بابا هناك هم يلحقونا، ايش بيك؟ ما راح البيت، عندي بيت. ليش تقول ليش ما ننام يم اخونا؟ ننام يم اخونا اليوم. عندك بيت انت اخوي؟ ايه. وين بيتك؟ انزل السوق. تنزل السوق؟ انا حبيتك والله، اصعد ودينا لبيتك. حبيبي حبيبي حبيبي. شنو؟ شنو اصعد؟ اصعد. شنو؟ يلا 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 توكل توكل اخوي توكل. طلع السيارة، عدة تصليح. وين بيتك؟ روح ودينا بيتك. ان شاء الله. يلا اخوي يلا. شنو؟ شنو؟ يلا عمود. شكو ماكو. والله غيرك بالقلب ماكو. عاد قول. الله يخليك. بس دير بالك جنب الحكومة، إذا شفت حكومة الفت منها. اي. خذ انت كمان. ايوه حبيبي. خادم ربك. اقول لك ابو شارب انا تعبان امد رجلي شوي. ها؟ دوقف وين تعوفني وياه؟ طلع هذا عدو المدري منو. امد رجلي. مد رجلك. وين بيتك؟ ما تقول لي بيتك وين؟ بعيد شوي نوصل لنا. يلا اخوي يلا. تفضل. يا الله ان شاء الله. يا الله. يلا عيني يلا. ضمها السيارة عزيزة علي شوي. نظم عليك؟ اي والله. ضمناها. يا الله، شنو هذا؟ تصدق بيت هذا شيء؟ تفضل. الدخول الى البيت. خلي يعطينا الرمز، ايش قد الرمز؟ تعال ما عندي رمز. باب مفتوح ابو شوارب، باب مفتوح ابو شوارب. مفتوحة؟ طب. ما يحتاج رمز. يلا. ما شاء الله. عندك الغرف مال نامي جوا عندنا. ويلي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله حبيبي، اهلا وسهلا. هذا منو هذا صاحبك؟ لا والله ما أعرفه، تعال خالي. طفوا ال GPS اللي بعقالك؟ ها لحقت على ال GPS؟ زين والله زين. كتب ينام بالمسبح. وانا كتب. ليش يعني ايش معنى؟ ابو شوارب على المراية. لازم نحفظهم. اي والله بالوقت. ابو شوارب نام على الجرارات. لا انا حسبع شوي وانام. وخر. تعال من الباب معود، تعال. مين باب انا نام هنا. ناموا. يا والله. شلون النطه مال الزروق. اطلع. يا الله. نام الشيخ. شيخ نام. شنو بسرعة نمت. ايش تحك؟ لا ابو شوارب. انت ليش واقف فوق راسه؟ انت ما تروح. وين اروح؟ ايش عندك واقف هنا؟ حمايتكم. حمايتنا. اي والله احنا دخيلين عليك. نام. نام. نام.